السلام عليكم admin تاع Info. الله يرضي عليك هذا ال message خويا باش نعرفوك بلي قلبك حامي وتبغي البلاد. هنا رانا actuellement في تونس، غير تونس خويا. عندك خويا النظام كي داير، وعندك الحياة كي دايرة، وعندك ما عرفتش غادي نقول 1600 كيلومتر تاع littoral من الشرق للغرب، ما عندناش ولا un kilomètre كيما هكا. رانا في تونس خويا، رانا في تونس. C'est honteux. مانيش عارف هاد المسؤولين ما راهمش يخرجوا l'étranger. Est-ce que هاد الميار جاو من تحت الارض؟ هاد الناس اللي راهي دير الطوابل في les plages ودايره la mafia، est-ce que ما نجمولهمش هاد المسؤولين؟ خويا انا فوت لي هاد ال message خارج قلبي باين يطرطق. هنايا c'est moins cher، وعندك خويا النظام كي داير، وعندك النقا كي داير، وعندك سمو. وهادو الشعب كيما حنايا، هادو الشعب كيما حنايا. Alors خويا عظم الله اجرنا، هذه هي. السلام عليكم.